بتاعتنا كلنا. نقولها بالعربية رغم أنه مشكل يعني باش نقول نفهم الكومنتس اون عرب سي ما كان صعيب باش نتفاهموا عليه، ولكن غادي نقول انه هو اداره الموارد الطبيعيه والماديه بصفه يعني جماعيه او جماعتيه لكي نعمم الفائده على جميع المواطنين والمواطنات الساكنه ولضمان ديمومتها. Alors, je dirais en un mot, c'est le mode de gérer les biens d'une façon communale, communautaire et viable. Thank you.